يسعد لي أوقاتهم متابعين الحلوين. متابعين إن شاء الله وتعالى رح يتابعوني بعد ما يشوفوا وصفتنا اليوم. بما إنه الصيف وصفتنا اليوم باردة، سلطة المعكروني. رح نجيب المعكرون، بتحبوا أي نوع معكروني انتو بتحبوا، بتحبوا الملون، بس أنا بحب الملونة بالسلطة بتعطي لون حلو، وبحب حط لها فليفلة ملونة كمان، وبتحبوا فاصولي، بتحبوا مخلل، تقطعوا له مخلل، جزر، ذرة، هذا الشي كله بيعود لكم شو بتحبوا. واستخدموا هذا الصوص هلا اللي عم لكم عليه مثل ما مكتوب قدامكم على الشاشة. بنحط تقريبا للكمية باكيت معكرونة بدنا تقريبا معلقتين كبار مايونيز ومعلقتين كبار جبنة كريمي، وبنحط ملح وصويا صوص مثل ما انكم شايفين، وزيت الزيتون. وبنحط إذا حسيتوا القوام شوي تقيل حطوا تقريبا يعني مقدار معلقتين مي، وحركوهم كتير منيح وزيدوهم على المعكرونة. وبتتقدم باردة، بس لازم المعكرون بعد ما تسلقوها تبردوها، تمام. وبعدين بنحط الصوص مع مكونات الخضار كلها وبنحركها وبتقدموها. وإن شاء الله يا رب الوصفة تنال إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك بقناتي وتفعيل زر الجرس.